يا الله، السلام عليكم شباب. وصول وجبة طير حب rainbow شباب، بنفسجي وموف وسمائي و sky، كله rainbow شباب، ما بي تركيبة. طيور ما بيها تركيبة شباب، ماكو تركيبة، كله rainbow. بس rainbow نبيعه بسعر التركيبة وارخص هم. سعر الزوج 25,000 شباب. الطيور مخاليف. سعر الزوج 25,000، سعر الزوج 25,000، واللي ياخذهن شلع بيهن مجال. مكان بغداد، الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي راح اخليكم اياه بالوصف. اللي يحب يشتريهن يتصل علي. بالوصف موجودة قناة الأولى والثانية مال بلابل، وقناة الأولى مال بيع والشراء موجودة. اللي يحب يشترك بيهن هم نتشرف بيه. وهاي الطيور قدامكم خط أول. شوفوا شباب، طيور كلها صحة ونظافة. شوفوا هذا الموف الفحمي، سمائي، بنفسجي، كل الأنواع كلهم rainbow.